علاج الكحة أو السعال، العلاج يعتمد على السبب. علاج الكحة التهابات بكتيرية تحتاج إلى مضادات حيوية. علاج الكحة التحسسية تعالج بمضادات الهستامين. فمثلا أدوية الكحة الناشفة غالبا بيدخل فيها مادة اسمها الديكستروميثورفان. أدوية الكحة اللي هي مصحوبة ببلغم بيستخدم فيها مادة البرومهكسين، مذيب البلغم كمثال. في علاجات بالأعشاب زي النعناع والزعتر والزنجبيل وماء الليمون وماء البابونج وغيرها.